مدام منى parmi les clients اللي عمرهم ما جاو عندنا ال showroom، خدمت معنا كلشي à distance، même le choix de couleur ديال ال plan travail، كلشي. الصراحة كان ال contact مع مريم وكانت عطات بزاف ديال الاقتراحات اخرين، بحال داك ال meuble اللي فوق la machine. وهذا في الاول كنا دايرين غير L simple، هي زادت قالت نزيدو من هاد الجهة باش تبقى الكوزينة شوي واسعه. mais bon، les couleurs صراحة طلعوا حسن من le choix en ligne. طلعوا احسن من ال conception كيف كتشوفها. justement، حتى هي كانت تقول ما تديش على conception ديال. شفت مع هاد la partie كانت conception بدل على هاد الطريقه، زدنا la vitrine حطيناها تما، les colonnes خليتهم هنايا في هاد الجهه، وشفت معاها les coins séparés، البلاصة ديال الطياب بوحدها، ديال الماء بوحدها، باش حتى الخدمة في الكوزينة وتحركي فيها تجيك ساهله.